الريد هيدروجين والفلوس اللي خسرتها رجعتي من اليابان، وش شفت هناك بالضبط؟ وبالتأكيد أتكلم على جوال ما ينصفط مرة واحدة تنطوي شاشته مرتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول في أول في التقنية والعلوم. أبدأها بالخبر الأول والرجعة من اليابان، وش اللي صار أصلا هناك. كنت موجود مع فريق تويوتا وإطلاقهم للمستوى الجديد أو للطريق للأمام عندهم، إنهم ما هم شركة سيارات، هم شركة تمكين حلول حركة. شركة تمكين حلول حركة يعني إنهم يسووا أنواع الأجهزة المختلفة اللي من خلال هذه الأجهزة أي واحد في أي عمر مهما كانت الإمكانيات اللي موجودة عنده يقدر يتنقل ويقدر يروح ويجي بإذن واحد أحد. فلو تكلمنا على الكبار في السن حيكون عندهم الأجهزة المساندة في المشي، الكراسي المتحركة، وأيضا المركبات اللي تتنقل زي السكوترات. شكلها تختلف عن الأشياء اللي موجودة حاليا في السوق، كون أنه بطاريتها كفاءتها أعلى، وأيضا التوجه حقها لمساندتهم ومساندة كافة الفئات. أيضا نتكلم على تمكين حركة للناس مثلا اللي فقدوا أيادي أو أرجل، هذا التمكين في الحركة بإيجاد حلول مناسبة لهم تهيئهم. الحين تويوتا ليش تسوي حركة زي ذي؟ أول سبب من وجهة نظري سبب إنساني بحت، فهم ربطهم مع الأولمبيات والأولمبيات الخاصة مكنهم من إيجاد حلول وتقنيات كثيرة تساند الناس المشاركين في الأولمبيات الخاصة. هذه الأولمبيات الخاصة تلاقي فيها ناس ناقصهم أرجل ناقصهم أيادي، رب العالمين قدر عليهم هذا الأمر، وإحنا البشر كون عندنا التقنيات العليا لازم نستثمر ونجيب لهم حلول. هذا الشيء اللي سوته تويوتا من ناحية البارا أولمبيكس، وسوت الامتداد العالمي في التوجه حقها وتمكين كل الناس. وأحلى حاجة أحد الكلمات اللي ذكرت إنه هي تمكين حركة للكبار في السن، للمعاقين، وأيضا الناس الغير راغبين في الحركة لسبب من الأسباب. مو يعني فقط أنك ما أنت قادر تمشي ولا شيء لأنه ما أنت ما عندك رجل أو ناقصك حاجة، لا، يمكن يكون عندك سبب خلل أو رغبة في أنك ما تبغى تتنقل على رجلانك، فهنا توجد الحلول الأخرى. فتمكين الحركة يمكن يكون شيء إنساني جدا عظيم. تتفق معي أو لا؟ شارك في التصويت. الخاتم الذكي اللي ذكرت لكم إياه في الحلقة الماضية وسألتكم هو فكرة ذكية أو لا، 64% منكم قالوا نعم فكرة ذكية. الحين لازم أوضح تجربتي مع أحد الخواتم الذكية البسيطة اللي أنا ذكرتها في هذيك الحلقة. كان الوضع رايق من ناحية برمجة الخاتم، ولكن كان التطبيق جدا محدود على إمكانيات هذا الخاتم. فجماليا شكله كويس، خاتم لابس خاتم، أما غير كذا بعد استخدام التقنية أو التقنيات الملبوسة هو اللي يعطيها إمكانية رائقة. فلما نتعود على الساعات الذكية اللي لابسينها في يدينا كامتداد لجوالنا حنرتاح ونستفيد منها، ولكن حنتعب من ناحية الشحن الأسبوعي أو اليومي، ونتعب من ناحية إيجاد الإكسسوارات الصحيحة، نتعب من ناحية المويه اللي تجيها وصارت وخربت وشار وعمل ولا لا كمل الحلقة بدونها، فنتعب من الأشياء هذه. فهنا نلاقي إنه الخواتم الذكية يمكن تكون ناجحة، ولكن خلينا نجرب التطبيق حقها من أبل وغيرها من الشركات، ويمكن بعدين نقول إيه أو لا. عبد العزيز الحمادي وبكل فخر في مؤتمر من مؤتمرات جوجل للمطورين يتم تكريمه، بالتأكيد يقولوا إنه أكبر مؤثر في مجال التقنية من ناحية الجي سوت، من ناحية أيضا مطورين جوجل. فبسم الله تبارك الرحمن، الله يا رب العالمين يقويك يا عبد العزيز، وبسم الله ما شاء الله عليك، المحتوى رائع اللي انت قاعد تقدمه على تويتر وعلى اليوتيوب وعلى مختلف المنصات. الله ينفع بنا أجمعين، وكلنا كتقنيين موجودين لخدمة الناس وإيصال المعلومة. أكيد حنستفيد من خلال هذه الرحلة، ولكن بالتأكيد إنك أنت تحط هدف من أهدافك السامية في الحياة، إنك تعطي المعلومة وتوصلها، شيء راقي. مرة ثانية أقول الله يقويك ويسعدك يا رب العالمين يا عبد العزيز، هذه لك كذا موجهة لك، والشباب برضو هم يباركوا لك الحين، موجود عندكم تقدروا تباركوا في التعليقات. انتقل الحين لشركة آرم، شركة المعالجات وهندستها، اللي قالت حرجع اشتغل مع شركة هواوي. هواوي مبسوطة على هذا الأمر، ولكن ليش أنا حرجع اشتغل مع هواوي؟ لأني أصلي بريطاني. أوكي، فما احنا شركة أمريكية، احنا شركة بريطانية، وأيضا في أبعاد أكثر الموضوع، ولكن هذا تبسيط الموضوع. شركة بريطانية فنقدر نجي ونشتغل مع هواوي وأمورنا تمام، وإحنا خارج الحظر اللي موجود من الشركات الأمريكية اللي مفروض أنها ما تشتغل مع هواوي. يا جماعة الموضوع طول، صار 4 شهور على هذا الأمر تقريبا، وبصراحة قاعد أشوف إنه التقنية لعام 2019 صار عليها عقبات ضخمة. أحد هذه العقبات بلا صح كل العقبات هذه محورها هواوي وعدم تمكين هواوي من إعطاء ما عندها. هذا الوقت السنة الماضية كان في فيديوهات المقارنات ما بين الميت 20 وغيره من الآيفون 10S و10S Max وغيره مع النوت 9، وكان في مقارنات قوية. انحرمنا منها هذه السنة، انحرمنا من ظهور مبكر للميت X، انحرمنا من تقنيات أخرى في ال5G هنا تلاقيها موجودة بشكل أكبر في الوطن العربي. أبغى شركة هواوي ترجع لابتكارها والشيء الأساسي، وإن شاء الله تنفرج عليها قريبا، وإن شاء الله نرجع نشوف الابتكارات. تتفق معي إنه نبغى هالابتكارات ترجع من هواوي؟
عشان المنافسة كاملة ترجع من كل الشركات، سواء حبيت أجهزة هواوي ولا لا، حبيت أجهزة سامسونج ولا لا، حبيت أجهزة أبل أو لا. هالتنافس اللي موجود بينهم قاعد يخلق استفادة جدا عظيمة لنا كمستخدمين بالتقنيات اللي تجينا، بسعرها، بمستقبلها، وبإمكانياتها، وبالفائدة اللي تضيف لنا في حياتنا. صح ولا لا؟ سامسونج بتتبع خطوات ابل ويجيبوا لنا خاصيه السلوفي اللي هو التصوير البطيء بالكاميرا الاماميه على التحديث حق نظامهم التشغيل الجديد ال1 يو اي بنسخته الثانيه. متى ما جاء هذا التحديث مع النسخ اللي مدعومه من هذا التحديث حيكون عندك الامكانيه بتصوير السلوفي اللي هو الفيديوهات بالحركه البطيئه على الكاميرا الاماميه. اذا نقدر نقول انه خصائص التقنيه موجوده في الكاميرات، ولكن الشيء اللي احتاجته الكاميرات السوفت وير والبرمجه الصحيحه على اساس انه تتمكن من تصوير نفسك بحركه بطيئه بالكاميرا الاماميه. TCL بتجيب لنا جوال ينطوي، ما ينطوي بجهه واحده، لا ما ينطوي كذا بس، لا ينطوي كذا وشاشه ثانيه تنطوي، فعندك اكثر من شاشه واكثر من بعد واكثر من طريقه لازم تتعود عليها من الجوال اللي ينطوي من TLC. هنا اتكلم بكل مصداقيه، انا متقبل اي فكره لجوالات تنطوي، ما عندي مشكله، كل شركه تنزل لي جوال منطوي ما عندي مشكله، الين ما اشوف الجوال، اجرب الجوال، اشوف قابليه التبني اللي موجوده عليها واعطيكم الاستفاده منها، بالاضافه الى نشوف التبني العام لنا عالميا كيف حيصير. فكلنا اجمعنا على انه الشيء اللي موجود هنا في الفولد شيء رايق وممتاز، وبالفعل حركه كويسه اضافيه تفيد جزئيه من الناس، ولكن انها تنفع على مستقبل الجوالات الى الحين ما اقتنعت بشكل كامل. شركه ريد وريد هيدروجين، لما نتكلم على الجوال اللي انتظرناه كثير وجبنا لكم اياه وسوينا فيديو وجاب الفيديو ارقام جدا مجنونه، هالجوال خلاص صار في التاريخ، صار في تاريخ وفي الماضي، لانه نتكلم على وقفه بالكامل. هذا الجوال اللي كان المفروض في شاشه الهولوجرام وامكانيات التصوير اللي حتيجي مع الاكسسوارات وليس الكاميرا الاساسيه، وايضا الريجد بيلد اللي هو الصناعه الضخمه المفروض انها ترجع جوالات لسابق عهدها بانها تتحمل الضربات وتتحمل الكفاءات الجدا عاليه، والكرف هذا كله راح. يا حسافة الأخبار الكثيرة طلعنا فيها على الريد هيدروجين. المهم ما تدروا، يمكن حيجي نسخة ثانية من هذا الجهاز، ويمكن يكون في أشياء أخرى حتستمر على تطوير هذه المنظومة. وبالتأكيد خبرهم يأكد لنا شيء واحد، الناس ما تبنت المبدأ حقهم والتصور حقهم زي ما يمكن الناس ما تتبنى الجوالات اللي تنطوي. سيارة فولكس واجن جولف 8 يمكن تجي بخاصية التحدث مع بعض السيارات الأخرى اللي فيها نفس النظام بعام 2020. هذا النظام سبق وأنه لمحت له في نظام الIoT وإنترنت الأشياء وتشارك المعلومات من خلال المركبات مع بعضها البعض، وايضا تشارك المعلومات مع المباني ومع البنيه التحتيه اللي موجوده في المدن، علشان السياره تعرف وش العقبات والاشياء اللي جايت لها في مستقبلا، وايضا يصير تفاعل اكثر في المعلومات ونقلها. هنا نتكلم على VW استحدثوا المنظومه الخاصه فيهم، وهالمنظومه حتمكن سياراتهم من التحدث مع بعض، اعطاء التنبيهات لبعض السيارات الاخرى في نفس الشارع على اساس ان النقط العمياء يتم التنبه منها. ايضا لو في عندكم وقوف مفاجئ لسياره تقدر تنبه كل السيارات اللي لسه تبعد كيلومتر عن هذا الوقوف، بحيث انه تقلل من الحوادث والاشياء اللي تصير على الطريق. فالله يقويهم يا رب ما دام الموضوع امن وامان. وايضا هنا اتذكر موضوع راديكال ايضا منظومه من تويوتا مزبطينها مع مستقبل السيارات، وهذا شفته في اليابان. ومن خلال راديكال السياره فيها مجموعه كاميرات، وكاميرات قالوها انها اوف ذا شيلف، الكاميرات العاديه اللي موجوده حتمكن من قراءات كثيره من البيانات، ويقدروا يسووا مدن بسيميليشن، يقدر يسووا مدن تخيليه ريبليكا، نسخه من المدن الحقيقيه من خلال هذه المنظومه، وتصير السيارات تتعلم بعض كيف افضل السبل للتنقل بكفاءه المستوى الرابع من السيارات تلقائيه الحركه. في احد التجارب العلميه ارسال سرب من الدرونات يكون افضل من ارسال درون واحد للاكتشاف. في احد التجارب اللي تممتها احد الشركات ارسلوا مجموعه من 8 درونات لاحد المباني اللي فيها مجموعه ضخمه من الغرف علشان انهم يسووا مسح لهذا المبنى. الشيء اللي صار انه نفس الدرونات بدات تدخل على المبنى وتروح من غرفه لغرفه، من مكان لمكان، وقدرت تسوي مسح ل 80% من الغرف اللي موجوده هذا المبنى، وايضا قدرت تجيب منه صور ومعلومات كثيره. واحد من الدرونات تعطلت الكاميرا اللي موجوده عليه وما قدر يجيب صور، ولكن المسح تم ل 80%، واللي يعتبر شيء جدا كويس في تجربه وفرت وقت وجابت معلومات كثيره لمجموعه او لمنطقه محدده. وش فائده وجود سرب من الدرونات؟ اعطاء كميه بيانات ضخمه في وقت قليل. فلو ارسلنا 80 درون على عماره مثلا، هذه العماره موجود فيها ابواب مسكره وابواب مفتوحه، الدرونات تقدر تعطي بيانات كامله لهذه العماره. اول شيء الشكل يخوف بشكل جدا كبير انك تشوف 80 درون داخل العماره وطالع. الشيء الثاني اللي هو علم البيانات اللي بنحصل عليها بتكون بسرعه جدا عاليه وبدقه جدا كبيره يمكن البشر ما يقدروا عليها، لانه انت لما تجي تمشي في مبنى وتنتبه على الابواب وكل شيء، يمكن ما انتبهت على السقف، يمكن ما انتبهت على الكاميرات اللي موجوده، على عكس الدرونات اللي مهمتها احصاء البيانات اللي تشوفها في نفس الكاميرا وجلب المعلومات. فيمكن نشوف المستقبل
درونات قاعدة تتجول بيننا بالمدن عشان تسوي مسح للمدينة نفسها. منظر يخوف. سألتكم في الحلقة الماضية هل خطواتكم سريعة أم بطيئة أم عادية من ناحية المشي؟ أكثركم و56% تقريبا قال أن الخطوات اللي يعتادوا عليها في المشي خطوات سريعة. بسم الله تبارك الرحمن، أشارتكم أكثر هذول الناس اللي موجودة في هذه المدن هي المدن المكتظة أو اللي فيها اكتظاظ سكاني كبير في العاصمة نفسها. أو لما نتكلم على النسبة الثانية هو النسبة العادية اللي بالأربعينات وبرضه تعتبر جيدة، الناس اللي مشيتهم عادية اللي هو مو متعود على المشي كثير يمشي عادي. أما اللي مشيتهم بطيئة الله يا رب العالمين يعينكم، وإن شاء الله تنتقلوا للفئة العليا اللي هو المشي السريع. فالمشي السريع يجيب لك صحة أحسن وعمر أيضا ما يبان عليك. في دراسة أجريت على 1600 شخص بيّنت أن الدهون المشبعة تسبب الدايمنشيا اللي هو فقدان الذاكرة، وأيضا يمكن تولد أشياء زي الزهايمر وأيضا فقد المعلومات وقابلية حفظ المعلومات عندك في الدماغ. طبعا لما نتكلم على بحث ب 1600 شخص هذا لا يعتبر بحث ضخم، لا يعتبر بحث تم على 10 سنوات، يعني على مدى 10 سنين شيء كويس مرة، وما جاب مئات الآلاف من الناس، فهو بحث مصغر. قابلية النتائج يمكن تعطي نفس أصحاب هذا البحث قابلية التوسع في دائرة تطبيق البحث، ولكن يظل المعلومات جدا ممتازة إنه الدهون المشبعة اللي موجودة في الهمبرجرات والوجبات السريعة قد تسبب فقد وتلف في الدماغ على إمكانيات وتعاملات الدماغ مع المعلومات، فمنها يمكن يجيك الخرف، ومنها أيضا يمكن يجيك شيء غير حسن من ناحية طريقة تعاملك مع الذاكرة. في كل الأحوال دائما الاتزان في الأكل، في الصحة، في الرياضة، في المشي شيء جدا محبذ ومستحسن، فالله يا رب العالمين يعطينا ويعطيكم الصحة وعساكم دوم على القوة بإذن الله. وعلى فكرة في الحلقة الماضية لما تكلمت على الشكل والتغير اللي صار عندي خلال شهرين فقط أو أقل من شهرين، هذا الشيء كان بناء على برنامج وأشياء سويتها مرة بسيطة، والنتيجة كانت الحمد لله جدا كويسة، وبالتأكيد قاعدين على محتوى أشتغل لكم إياه في هذا الأمر اللي بإذن الله بيفيد شريحة كبيرة من الناس، لأنه بعد تجارب برامج بالعشرات هذا أكثر برنامج ارتحت عليه، وهو بالأرقام، فالأرقام بالنسبة لي أقدر أتعامل معها بشكل جدا رائع. زراعة الأشجار بالتأكيد حتجيب منفعة عظمى للعالم ولمستقبل كوكب الأرض، ولكن لما تيجي وتقول أنك بتزرع 20,000 شجرة هذه مهمة ما هي بسيطة. وزراعة الأشجار لا تعني فقط أنك ترمي حبوب من خلال الدرونات، بل أنه تأخذ الشتلات وتحاول تجيبها في المناخ وفي الإمكانية الكويسة البيئة اللي حتنوضع فيها هذه الشتلة، وبعدين تقول نعم زرعت أنا شجرة أو ساهمت في تشجير العالم. أحد اليوتيوبرز في العالم سوى له التجربة، طبعا التجربة سواء أنه 20 مليون شجرة بيزرعها و20 مليون مشترك موجود عنده في القناة، فسواها زي الاحتفالية، الله يبارك له ويقويه يا رب العالمين. ولكن نوعا ما ألاقي تضخيم للأمر من قبله. أتمنى كل الناس توصل 20 مليون شجرة قدروا يزرعوها. تخيلوا كوكب الأرض كيف حيكون. الشخص مثلا أو مبادرة شخص أو تحفيز شخص لزراعة أشجار تنتج زراعة 20 مليون شجرة، أمر جدا رهيب وكويس. ولكن كيف يقدر يصير؟ باتباع التعليمات الصحيحة والمساهمة بوعي، وهذا الشيء موجود عندنا في المملكة العربية السعودية، وفي أنظمة وبرامج رسمية بدأت عندنا للتشجير وتمكين التشجير. بل أيضا عندنا أرقام تقدر تتصل عليها في البلدية تقول لهم أنا المكان الفلاني يحتاج شجرة، يجيب لك شجرة ويزرع لك إياها بدون أي تكاليف. هنا إحنا نساعد في التشجير، والله رب العالمين يمكننا من إصلاح هذا الكوكب الجميل اللي إحنا عايشين فيه، وفي تناغم جدا كبير، ويصلح الأجزاء اللي ما فيها التناغم الكبير يا رب العالمين. نهاية الحلقة وكل حلقة 20 مليون شجرة، هدف سامي وبنوصل له بإذن الله ولا أكثر منه عالميا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على ألف خير وحلقات قادمة بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.